ارا براح، اجي تسمع مولاي. هاد الشتا هاد العام ما دارتش معنا المليح، تقلبات القفه، ولكن ها الفرج جا وها le moment ديال المعقول. الملك سيدنا الله ينصرو عطى تعليماته باش يطلقوا برنامج ديال l'urgence ب3 المليار د الدرهم. ايه، 3 المليار بالي. هاد الفلوس غادي تمشي للناس اللي تكرفسوا في الغرب واللوكوس، العرايش، القنيطره وسيدي قاسم. هادو مساكن تعلنوا مناطق منكوبه. c'est grave داكشي اللي وقع للكسيبه والفلاحه، ودابا الدولة غادي تدعمهم باش يوقفوا على رجليهم من جديد. حتى القرض الفلاحي وبنك المغرب داخلين في اللعبة باش كلشي يستافد وترجع الحركة للمدينة والباديه. شوف، l'époque ديال غير كمدها وسكت مشات. دابا المهم هو هاد الفلوس توصل لمولاها نيت، لداك الفلاح اللي ضاع عليه رزقه، ماشي تبقى محبوسة في البيرويات ولا bureaucratie. خاص البركة تبان في الارض. ايوا قولوا لي في les commentaires، واش في خباركم شي حد استافد بعدا؟ وما تنسوش تشوفوا الفيديو اللي فات على المغرب 2026، مشاريع عملاقة غيرات وجه المملكة. تهلاو فراسكم.